السلام عليكم خوتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم هانيه؟ بزاف ديال الناس طلبوا مني appartement ب25 مليون ويكونوا في موقع زوين. اليوم جبت لكم واحد الهمزة بكل معنى الكلمة من معنى. الشقة المساحة ديالها 70، كتواجد في مرجان واحد على الشارع الكبير. الموقع رائع، فيها صالون و séjour وجوج الغرف وحمام، وفيها جوج ديال البالكونات كما كتشوفوا. الشقة راها في اطار الانجاز، راه مازال ما تسالات. كما كتشوفوا الشقة مازال ما تسالات. هاد الشقق اخوتي راهم تباعوا في ال plan، لانه راه الموقع ديالهم غزال. اللي باغي يسكن فيهم زوينين، اللي باغي يكريهم غادي يتكراو، اللي باغي يمر في المستقبل يبيع غادي يتباعوا بسرعة، لانه الموقع ديالهم واعر. كما كتشوفوا راه باقا الصباغه غضحه، صباغه بلاتينيه، باقيين البيبان ما تصبغوا. فاش غتكمل الشقة غادي يكونوا رائعين، وراه قليل اللي غادي يلقاهم. التسبيق راه 12 مليون وغادي يتسالى ال projet في شهر 3، غادي يتسلموا الشقق ان شاء الله. راه معظم الشقق تباعوا كما كتشوفوا. الشقق الموقع ديالهم غزال زوين بزاف، والله انا بنفسي ما كرهت نشري فيهم، الموقع ديالهم واعر. شوفوا الكوزينة المساحة ديالها زوينة، راه باقي البلاكارات، باقي البيبان كما كتشوفوا باقي ما تصبغوا. الدار راه باقا عامرة بالتروبات وداكشي. الصباغه دابا راه كاين غير صباغه عادية، باقيين غيديروا الصباغه بلاتينيه. كما كتشوفوا الصاله كبيرة، قدامها كاين séjour. زوينين زوينين، المساحة ديالهم زوينة وموقعهم احسن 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 من زوين. شوفوا الغرف، كاينه اول غرفة حتى هي عندها السريجمات كلهم على الشارع. البيت الثاني فيه البالكو حتى هو. راه احسن حاجة في هاد الشقة هو الموقع ديالها، راه جاية في الشارع الكبير اللي كيتواجد فيه مرجان. ومعلومه اخرى غادي نضيفها لكم، هاد ال projet هذا الواجهة ديالو غتكون مكاتب. وهنا اخوتي غادي نعطيكم نصيحة، بقاو تشوفوا الموقع قبل من الشقة، لانه الموقع كيلعب دور كبير في المستقبل. ما تنساوش تشتركوا في القناة، الرقم ديالي غادي نخليه في الوصف، اللي باغي معلومات كتر يتواصل معايا، والله يسهل على الجميع. ودابا اخوتي نكملوا الفيديو، غادي نوريكم الشقة الثانية. الشقة الثانية راه نفس المساحة، فيها 76، فيها جوج البيوت، صاله، كوزينه. ما فيهاش ال séjour. الشقة الاولى فيها ال séjour، الشقة الثانية ما فيهاش، اما هما نفس المساحة. كما كتشوفوا الصاله. انا هنا خوتي غير بغيت نوريكم الشقق بهم بجوج في نفس الفيديو، كيف اختلفوا غير في ال séjour، اما هما نفس المساحة. وكما كتشوفوا راه مازالين في اطار الانجاز. نتمنى الفيديو يعجبكم، وما تنساوش تشتركوا عندنا في القناة وتفعلوا الجرس، الله يسهل عليكم. واللي بغى معلومات كتر مرحبا، واللي عنده لينا شي اقتراحات مرحبا بكم. وشنو نقول لكم دابا؟ نقول لكم مع السلامة، نشوفكم في فيديو اخر ان شاء الله. مبروك عواشركم.